خويا l'ambulance، عيط اصاحبي، عيط اصاحبي. يا عمري مهما يكون عشرتنا والله ما تهون مدري. السلام عليكم الخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد كما عاد، خليو واحد like، commentaire زوين و partager الفيديو. معنا الاخت بغات tester الدراري في حياتها. السلام عليكم. وعليكم السلام. دايرة اختي، ça va؟ لاباس الحمد شنو لله. سميتك اختي؟ فاطمة الزهراء. اختي فاطمة الزهراء، اش قريتي test؟ كنت انا وهذا السيد هذا كنبغيو بعضياتنا، انا وياه لمدة 4 سنين حنايا في علاقه، ولكن الدري هذا اللي والين باغا الدار ما tester؟ والين الدار ما باغينش وصافي. فاش ما باغينش قررنا انا وياه بلا نهربوا، وفاش واش هو اللي هربنا عطاك هاد الفكرة ديال تهربوا ولا اللي انت كان اللي ديما تيقولها لي. نهربوا؟ كنت انا ما كنبغيش، ولكن فاش شفت اللي بغيت هربنا انا وياه بجوج. وشنو كانت ردة الفعل ديالك ديك الساعة فين هربتوا؟ كنت ما عنديش المشكل، المهم عندي هو انني نكون معاه. انت هو. كتبغيه؟ اه، كنبغيه. كنتي دوزتي 4 سنين انت وياه؟ اه، 4 سنين وأنا فين وياه. هربتوا شنو وقع؟ فين هربنا، هاد مالين الدار ولاو تيصونيو تيقول لك ماشي مشكل، حنا نوافقوا لكم على الزواج ديالكم. يعني غير رجعوا، كان الهدف ديالهم هو اننا نرجعوا للدار وديك الساعة ما نبقاوش هاربين. فهمتك، ورجعتوا للدار، خطبك؟ اه، رجعنا صافي، درنا الخطوبه، درنا تركاب الخاتم، كلشي. وكان كيبغيك، اذا كيبغيك. ولكن هاد الايام هادي كان ولا كيضربني، كيعايرني، فاش كنصوني لهم كيبغيش يجاوبني، ولا جاوبني تيبقى يغوت عليا، تيقول لي مالك فارغة على راسي. تبدل عليك؟ تبدل عليا بزاف، ما بقاش معايا نفس الدري اللي كان معايا شحال هادي. سميتو هو؟ سميتو رضا. رضا. قولي لي، هذا رضا هذا في هاد ال4 سنين شنو دار لك؟ ما دار لك حتى شي حاجة خايبه زعما، ما لا. خانك ما والو؟ لا، ما عمرو قلتي يعني لي دار رضا. شي حاجة هكاك. اجيب سميتك هاد رضا ولا لا؟ ما باش عرفتش علاش. تحسي انت؟ قلبي تيقول لي اه، وعقلي تيقول لي لا. قلبك يقول اه ولا عقلتي؟ اذا كتبغيه انت. اه، كنبغي. قلتي اختي سميتك فاطمة الزهراء. آه. هو رضا. آه. المهم اختي موافقة على الفيديو بعد ما ماشي عليا مشكل. على الفيديو. ماشي مشكل. بعد ما مريضه ما والو؟ حاليا كتجيني ديك الدوخه، ومرة مرة كنبقى نتقيا. علاش زعما شنو يعني ما السبب؟ عرفتش شنو السبب، مازال ما مشيتش للطبيب باش نعرف شنو كان. المهم يكون خير، المهم إن شاء نتمناو الله. الخير ونتمنى يجيب سميتك. اللي حافظه النمرة ديالك؟ حافظه. هاك اختي قيديها. قلتي لي سميتو رضا؟ آه. رضا شحال في عمره؟ 23. 23. فاطمة الزهراء قلتي لي. آه. نتمناو يجيب سميتك، ان شاء الله يجيبها. ما حد خطب، ما عرفتش علاش تبدل، ولكن المهم يكون خير. الو، السلام عليكم. عليكم السلام سي رضا، كي داير؟ ça va، لاباس عليك؟ الحمد لله مزيان، شكون الله يحفظك. معايا؟ يا خويا رضا، قول لي رضا 23 عام. اييه. قول اخويا. شكون معايا اخي؟ تقدر تعطينا واحد الدقيقة من وقتك اخويا؟ مرحبا، ولكن اخويا لا كان شي حاجة مزروبه راني خدام. مرحبا اخويا، اسمح لنا اخويا على ال dérangement، ولكن معك واحد المحل من كازا. مرحبا. تقدر تبغي تعرف هذا المحل ديال من؟ اييه، مرحبا اخي. المهم حنا تنبيعوا البرودويات، وحاطين واحد البرودويات في فيسبوك، وتقدات عندنا واحد السيدة واحد ال produit عطيناها cadeau. ال produit اللي تقدات هي تقدات العيالات، وال cadeau اللي عطيناها هاد الرجال. وما فضلات، خلات خوها، خلات باباها، خلات كلشي وفضلاتك انت. قلنا باللي سميتك رضا، عندك 23 عام، ومطلوب منك تعطينا l'adresse ديالك باش نوصلوك اخو ال produit للدار. وباش نعرف اخويا هاد خيتي هادي وي وأنا ما دابا عندي حتى وحده في حياتي. واحد الدقيقة اخويا. مرحبا. واش غلطه في النمرة ولا؟ لا، النمرة هي. كيفاش يقول حتى وحده في حياتي؟ ما عرفتش. الا ما جيت ندوزو لك تهضري معاه. لا، يكمل نشوف شنو كاين. الو اخويا. اخي. قول لي اخويا، قول لي ما كاين حتى شي وحده في حياتك؟ لا والو اخي، ما عندي حتى وحده انا في حياتي. ولكن معنى هاد السيد دابا، هاد السيدة هادي اللي عطاتنا النمرة وعطاتنا داكشي كامل وتقدات عندنا، كتقول باللي انت في حياتها وكتبغيك وكتبغيها، فهمتيني؟ ما دوزتوش القليل. السمية ديال خويا الغزال. دابا راه مطلوب. شدي عليا وقتي وانا خدام. قول لي اخويا، واش عندك شي وحده، شي ex في حياتك، شي حاجة؟ ما عندي حتى وحده خويا الغزال. دابا مطلوب منك تعطينا اي شي سميه، تقدر تختار شي سميه تعطيها لنا ديال شي وحده كنتي معاها، شي باش نكملوا الاجراءات. دابا خويا العزيز، الوالدة خاطبه لي واحد البنية لا سخر الله، غادي ندور عاشوره غادي نديرو العرس. قول لي انت داكشي باش انت دابا قلتي لي. قول لي دابا انت خاطب شي قلتي لي وحده؟ هادي. هو الوالدة اللي خطبات لي وحده، ان شاء الله مور عاشوره غادي نديرو العرس. قول لي اخويا شحال، شو سميتها؟ ضروري نقول سميتها؟ الا كان ممكن عادي، راني بوحدي. زعما تقدر تكون هي اللي دارت هاد. ممكن تقدر باغا تشري ال cadeau. سميتها ياسمين اخويا. تخلى عليا بلاش ما نعيش ولا تانية في غيابه. متاكد اخويا؟ سميتها ياسمين. فاطمة الزهراء انت شنو باك في هادشي؟ ما عرفتش. ندوزولك هاك اخويا ياسمين هاك. الو. الو. هادي ياسمين. شكون انت؟ شكون معايا؟ شكون انا؟ 4 سنين فين مشات مني؟ شكون انا؟ دابا ما تفهمينيش. نسيتي على شنو درت على قبلك، ونسيتي دارنا اللي سمحت فيهم على قبلك، وفي التالي تقول لي ياسمين احقا امي راها خاطبه اليوم وراه عاشوره غادي نديروا العرس. ما عندي ما نفهم منك، اللي نفهمو فهمتو، بينتي كلشي على حقيقته. دابا هذا دابا هادو مسالين راسهم. ما مسالينش راسهم، ما مسالينش راسهم، حيت انت اللي مسالي راسك. الكاذبون لا يصدقون الصادقين لأن الطبع غلاب. انا ثقت فيك، انا ثقت فيك ومشيت معاك بنيتي، ولكن منيه ديما كيربح وانت طلعتي غدار وما طلعتيش راجل. ماشي هكا كيكونوا ولاد الناس اصلا. دابا اسمعني نفسر لك، دابا اسمعني نفسر لك. شنو؟ دابا واش ما تثقيش فيا زعما غادي دايرة لي؟ لا كنت كنثيق فيك، كنت كنثيق فيك، ولكن حاليا ما بقاتش الثقة. من كنصوني عليك وتعايرني راه ما بقات فيها لا ثقة لا حتى شي حاجة. شوف صافي الله يسهل عليك، وكل واحد فينا الله يسهل عليه والله ياخذ فيك الحق، ما سمح لك لا في الدنيا ولا في الاخرة. دابا فهميني، دابا عطيني وقت، عطيني وقت نشرح لك دابا. اخو دمرتي لي بنتي، انا وقت تعطيك اصاحبي، ماشي حشومه عليك اصاحبي. ألم يغير ولا يمر، مثل رحيل الأحبة ونكران الجميل وطعنات المقربين. ودابا انت دابا شنو تبقى تفرق ما بين الجوج المجموعين ولا شنو؟ دابا انت شنو هاد اختي؟ نوضي نوضي، ما تبقايش هكا، نوضي صافي بلا ما تبقاي مدمرة راسك. علاش تبكي دابا؟ قولي لي علاش تبكي. هاك هاك هضر هضر، قولي لي هضرتك الاخر وصافي. ها هي دوزتها هاك اخويا هاك. انا مثقت فيك ولكن انت ما صدقتيش ولد الناس، ما طلعتيش راجل. دابا هي فهميني، هي فهميني، ما طلعتيش راجل. ودابا انت كنتي كتثيقي فيا كاع ما ديري لي هاد ال test. ودابا انا عارفاني خدام وانا تنخدم على باش نديرو مستقبلنا، وفي الاخر انت هادشي راه هي كذوبه صاحبي. ماشي معايا انا، حيت المستقبل عندك معايا ياسمين ماشي معايا انا. صافي اخويا الله فرات، صافي اختي بلا ما عجبك. شو باك في هاد ال plan دابا؟ الله ياخذ فيها الحق، كيف ما ضيعني الله ياخذ فيها الحق، ما نسمحش ليك. شنو كتقولي في هادشي؟ ما بقيت عارفه ما نقول، دوخه شداتني. صافي اختي نوضي نوضي اختي، نجلسو تمايا، نوضي جلسي تمايا ولا صافي اختي بلا ما تبقاي مدمرة راسك. شنو ديري دابا؟ تبقاي معاه ولا تفارق؟ حنا نبقى خويا، نبقى واحد مع واحد اخر. عن كل موقف أفسد بعضا من حياتي، عن كل صدمة كسرتني، عن كل طعنة آلمتني. صافي اختي بلا ما تدمري راسك، دابا تبقاي معاه ولا شنو ديري؟ لا ما عندي فين نبقى خويا، دمرني بزاف د الحوايج، ما عنديش فين نبقى. انا ثقت فيه بزاف د الحوايج وخليت دارنا على قبل هو، ولكن ما صدقش. 4 سنين تمشي في الخاوي، 4 سنين مشات في الخاوي اخويا. كل واحد فينا الله يسهل عليه، ولكن انا ما نسمحش ليه. صافي اختي نوضي بلا ما تبقاي مغيرة، صافي اختي نوضي. يا عمري مهما يكون عشرتنا والله ما تهون، مدري. نوضي.